السلام عليكم يا احلى عائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير والصحة جيدة ان شاء الله. ومرحبا بكم عندنا ومرحبا بينا عندكم. هانيين هانيين، كلشي بخير. كي دايرين مع هاد الشتا؟ الخير ديال مولانا، الله يعطينا قد النفع يا ربي العالمين، الله يعطينا قد النفع الحباب، والله يرحم موتانا المسلمين اجمعين يا ربي. ايوا المهم الحباب، كما وريت لكم الشتا تبارك الله في المراح صبات تبارك الله. في الفيديو السابق وريت لكم ال chantier فاض ليه الواد تبارك الله، وكاين الديور اللي دخلت ليهم الشتا، كاينين مساكن اللي تكرفصوا في هاد الشتا، الله يعطينا قد النفع. واليوم ان شاء الله يا الحباب غنشارك معكم تاني فيديو ان شاء الله، نوريكم نهبطكم الواد. المهم شكرا كاع الناس اللي سولوا فينا وكاع الناس اللي اطمئنوا علينا. حنا الحمد لله بخير وعلى خير، الامور بخير وعلى خير الحمد لله. كما شاركنا معكم الفيديو ديال الفيضان، فهذاك النهار الغد ولات الامور بخير وعلى خير الحمد لله، وخير ربي تبارك الله وصل عن النبي. المهم الخوت، كاع الناس اللي سولوا علينا، راه الامور مزيانه. كما قلت لكم الخوت، دابا راه نشاركوا معكم الواد اللي عمر من بعد الشتاء تبارك الله الواد. الناس اللي يسولوا فيا داخل المغرب وخارج المغرب، سولتوا فيا، خفتوا علينا، شكرا لكم بزاف. مساكن شافوا داك الفيديو كي دارت لينا الشتا وهادي، سولوا فينا، يسول فيكم الخير. حنا بخير وعلى خير الحمد لله على كل حال، الله يعطينا قد النفع كما قلت لكم. فرحنا بزاف تبارك الله هذا الخير ديال الشتاء ما شاء الله تبارك الله. غير ديما الانسان يطلب الله يعطينا على قد النفع والله يرحمنا، ديما بنادم يطلب السلامة يا ربي. وشكرا للناس اللي كيتبعوني داخل المغرب، وما تنساوش abonner وال partage وشي تعليق زوين. المهم الحباب، بعد ما جينا من الواد درنا الغدا هنا، طيبنا الغدا الخوت، طيبنا فورنا شوية ديال هكايا ديال اللحم، ودرت بطاطا فريت، درت شلاطه ديال المطيشه، الخيار كما كتشوفوا هنايا، الجلبانه سلقتها في الماء ودرت ليها العطريه ديالها وكلشي. ايوا هادشي اللي كاين الحباب. والفلفله خلاص ضروري ضروري من الحار في الغدا. ايوا هادشي اللي كاين الحباب.